يا كورونا عنا روح، اشتقنا لزمان، اشتقنا للمدرسة نروح ونتعلم كمان. يا ربي ابعد عنا هالوباء جننا، يا ربي ابعد عنا هالوباء جننا. Hi guys، كيفكم؟ اليوم احنا رايحين نعمل فحص كورونا قبل ما اسافر على الاردن. انا كثير مكيفة guys عشان اسافر على الاردن، وفحص كورونا شوي بقرقر بس يعني كيف يعني احكي لكم، بوجع شوي شوي. اللي بيعملوا احكي لي، انا عملته 3 مرات، هاي رابع مرة بعمل. يلا let's go ماما. خايفة بانا؟ لا مو خايفة عشان 3 مرات عملته تعودت خلاص. تعودتي. كيف عشان بكرة أسافر على الأردن وأشوفكم أنتوا متابعيني. يلا اجت السيارة طلبية. هلو. Guys هلا انا متوترة شوي صغيرة عشان رح تبلش، وانا okay يعني وانا عم بفكر بالفحص okay ما مو بالحقيقة okay عادي، بس لما اشوفها بتخوف. انا كيفة بس متوترة. فحص يعني هو بيحرق شوي صغير، مو هيك؟ تحسي اخر اشي بحرقك، يعني اشي غريب. اذا عملتوه guys اكتبوا لي كم مرة عملتوه بال comments. وقبل ما اعمل فحص كورونا اعمل like share subscribe. يلا بانا. لا لا ما بتحركي بانا. You have to put it This down. one, okay? Okay. Okay. I will go at 10. Okay. Ma'am, بعد. Give me the sticker here, madam. Sure. Yeah. Wait outside. استنى شوية بعد. بس سريعة. Okay, ma'am. صيب حطها هيك ساعة. شوي يعني تحرق. يلا قومي. Very good, very good. Bye. Yeah. Guys أخيرا خلصت، وكان شوي بحرق وماما كمان شوي، بس ما عيطنا أكيد، رموش صغيرة بس بجيت شوي. Okay هلا بدنا نطلع من exit. طلعوا. ياي حلو. هذا مكان ثاني لما كنا أنا وبابا. هون المخرج اللي بعدين، في مخرجين.